مرحبا بكم يا جماعة في مدينة كونستانس، نعملوا بكم دورة نوريكم الأجواء. يعني مدينة كونستانس موجودة في الجنوب متاع ألمانيا، مدينة قريبة برشا لسويسرا. سويسرا بعيدة علينا presque 10 دقائق من هنا. اجواء عالمية يا جماعة، كانت سخانه على الاخر، كانت الشمس ضاربه، وتويكا هاي يعني ماهيش نقصت، ما عادش برشا شمس، ما عادش برشا شمس. شو ال lac من هنا، البحيرة، شوفوا المنظر يا جماعة، شوفوا في المنظر، هنقف لكم. شوفوا هذه البحيرة متاع البودنزي، هذه مربوطة ما بين ألمانيا وسويسرا والنمسا، البحيرة هذه. هنكملوا نصوروكم تشوفوا يا جماعة. شفتوا لهنا هذه ثنية route للبسكليتات spécialement. تويكا في اوروبا متجهين كلهم يعني رجعوا للبسكليتات على التنظيف نتاع البيئة والفازات هذوكم. منين نمشي؟ ضايعين فيها احنا. سيف خويا يسكن هنا، يعرفها البلاصة، انا ما نعرفهاش بالكدا، جيتها ما نعرفهاش، مانيش قلت لها. سيف خويا يعيش فيها لهنا، كلي قلت لها. شو العباد الكل بالبسكليتات نتاعها، طقس الصيف عاد، والعباد الكل هوني في اوروبا مغرومين بالبسكليتات بالموتورات، يحاولوا باش يبروفيتيو. عباد الكل بكرهبهم، لكن دورة بالبسكليت ما عندكمش حتى ادنى فكرة. يعني في اوروبا، في تونس حاجة اخرى، في تونس قص عليك كرهبة، قص عليك كاميون، يضربوك يطيروك. اما لهنا خويا هاك تشوف، يعني عندك اثنين نتاعك وين تمشي. شوفوا العباد وين تدور، اخزروا البسكليتات ريتو كيفاه، شو جوهم احلى جو، عباد الكل بالبسكليتات، ناس كل تبسكل sport واحد. اي شو ما بنها البلاصة، لهنا يبولوا. ريحة العشبة تدوخ. رد بالك وراك. ريتو اصدقائي صديقاتي الاعزاء، ناس كل تبسكل في المانيا، جولة سياحية بالبسكليت. البسكليت هذيا كريناها sur le champ، هذه بسكليت نتاع يعني البلاد نتاع البلدية كما نقولوا احنا، للكري تلقاها في المناطق العامة، هي و les trottinettes e-scooter هذيك والبسكليتات هذوم. فما منهم ال électrique، فما منهم العاديين، هذه من العاديين، لكن بصفتها المدينة هذه منبسطة، ما فيهاش برشا جبال وما فيهاش هكا كي تبسكل جوك احلى جو. par contre مدينة شتوتغارت، المدينة اللي انا عايش فيها، مدينة كلها جبال كلها سعادي، هكا اللي بسكليت électrique و تقعد ذيك ساعة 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 تدوخ. يوم الحشر، يوم البسكليتات اليوم، يوم البسكليتات. الاجواء طيبة كما تشوفوا جونا احلى جو. شوفوا يا جماعة في ال lac ما بنو عملها كذا، ماء حلو مش ماء بحر، كبير ياسر. تو ال lac هذايا جاي يعني بحذا شنو؟ بحذا سويسرا؟ بحذا النمسا وسويسرا والمانيا. يعني هذايا مش هذايا يعني تشوفوا فيه هذايا شوية، هذايا بحر، عبارة على بحر. هذا اسمه بودنزي. بودنزي. اكبر lac في المانيا. اكبر lac في اوروبا. يجمع ما بين ثلاثة دول. فما باتوات، فما des croisières، نجم تسافر يعني تمشي تعمل tour الصباح، تمشي للنمسا، بعد تمشي لسويسرا، ومن بعد يرجع بيك لالمانيا. تمشي البلايص كلها يعني. ومش غالي زاد، مش غالي. 5 اورو تطلع فيه يمشي بيك. يعني ب 5 اورو كان جا في تونس يكلفوه لك مليار. مليار و800. هذا بحيرة البودنزي اصدقائي الاعزاء. صورت لكم انا كنت تفرجوا في القناة، يعني فيديوهات قدم c'est déjà موجودة، mais كل مرة نحاولوا باش نصوروا لكم من جهة يعني فما. هاي باهي تويكا. هاي نكملوا الجولة متاعنا. ريتو محلاها خوتي، اوروبا محلاها كان في الصيف الحقيقة، في الشتاء كبي برد واحد. شو ال bateau هذاك؟ ريتو bateau من سويسرا. شو العبيد وين يعوموا، خليني عند بس العبيد يعوموا لهنا، des familles tout. نظيف الماء يعني عوم الماء ذا اللي نشربوا منه احنا في الولاية هذه الكل. الماء ذا نتاع البودنزي ماء نظيف هابط، هو الماء هذا نتاع الثلج اللي هابط من جبال الألب، جبال الألب اللي ما بين سويسرا والمانيا والنمسا. الماء ذاك الكل اللي يذوب وين يتجمع؟ سبحان الله يتجمع في البلاصة هذه. واحنا نسمعوا بحر ولا بحيرة يمشي في بالنا كما البحيرة في تونس lac صغير، non هذا يا اخواتي بحر، ما هو سبحان الله راكم دوخوا شيء، يعني شيء يوقف المخ، بلاصة غير عادية. سايف ريتو لهنا العباد تسكن، والناس اللي تسكن في المدينة اللي انا فيها يجوا يصيفوا لهنا. يعني احنا كما نقولوا احنا هذيا الحمامات ولا سوسة، فما شو les résidences هوني مبان. بلاصة تفتق بصراحة. هذا سور متاع الخلاعة. بلاصة مش normal، ان شاء الله بقدرة ربي كنا حينا الحي يا جماعة راكم معانا في الكاميرا وين نجي نعيش فيها البلاصة هذه، باش ننقل من المدينة اللي أنا نسكن فيها نجي نسكن في المدينة كيف هذه بصراحة. يعني بحذاها lac وبحذاها كل شيء، فما calme رايضة، فماش برشا حس. و شوفوا تويك البلايص هذه كلها des jeunes بانكين يشربوا يشطحوا يغنوا يلعبوا يعوموا، حرية تامة وبرشا احترام وبرشا نظام، برشا نظام، نظام فاتوا النظام وغادي. احنا وريفية في البحر، فهمت؟ عملنا دورة بالبسكليتات، عملنا دورة بالبسكليتات. هذوما city bike نتاع ال cité. هذايا ال port لهنا، وجاونا احلى جو. ال sponsor اليوم نتاعنا بتاع الفيديو هذايا هي روك بروس. روك بروس هي شركة نتاع لوناتات نتاع بسكليتات. هي sponsor الداعم نتاع القناة نتاعنا في الفيديو هذايا. بعثوا لنا ال lunettes هذايا كما تشوفوا نتاع بسكليتات، lunettes تفتح مش normal. هذا ال pochette نتاعها، هذا tout ce qui اللوازم نتاعها، هذا l'étui والكارت نتاعها. Rock Bros هذا ال garantie والفازات. Rock Bros هي شركة يعني متميزة في ال matériel نتاع البسكليتات et surtout les lunettes وال matériel en général. طيحت ال lunettes باش نكسرها، مازلت اول نهار. كما تشوفوا ال lunettes نتاع شمس نتاع بسكليتات، يعني منظر فيها عالمي، تشوف الدنيا بالالوان بالرسمي. فيها هذايا نتاع les lunettes اخرى، خلينا نوريهم les accessoires. فيها هذايا كان تبدا تلبس lunettes كسرها. هذا كان عندك lunettes يعني كادر، هذا كادر تحط فيها، تهزها شو اسمه l'opticien، تركب لها فصوص يعني وتركبها هوني، تركبها tac clic. هذا ما كسروهاش احنا spécial، tac clic وتلبس ال lunettes نتاعك وجو تحلى. اما شنو الغرض نتاعها ال lunettes الدخلانيه؟ ال lunettes الدخلانيه للناس اللي عم تلبس lunettes، اللي عنده lunettes ما يشوفش بالكدا. فهمتك. شنو يعمل؟ يعني نجم بدل لها البلار تاعها ولا لا؟ يركب لها الفصوص هذه ما فيهاش. فيها فارغه. OK. شوفي يا جماعه، تو هذه فارغه، تزهل لل opticien تاعك يركب لك فصوص، ما مش غاليين هما هكا ولا هكا الفصوص. وكان انت ناقص نظر وتلبسها، يعني تركبها هوني un clic وتلبسها تحت ال lunettes نتاعك. sinon كان انت نظرك تاعك كيفي انا وما على بالكش لا lunettes لا حتى شيء، تلبسها هكايا جو على جو. ايش يا جماعه؟ نحط لكم ال lien تاع Rock Bros. Thank you, I want to thank you, Rock Bros, for your support to my channel. Thank you, really have good stuff. This sunglasses, I like it, really I like it and I enjoy it all my day. I wear it today, I was everywhere here at the beach and I like it, I love it. Thank you, Rock Bros. ولهنا تكونوا وفات أصدقائي صديقاتي الأعزاء الفيديو، إن شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش باش تدعمونا max partage، like و commentaire. وإذا كان عجبكم النظارات les lunettes تلقاو ال lien في صندوق الوصف، وتنجموا تدخلوا للمتجر متاع Rock Bros وتختاروا les lunettes إذا كان عجبتكم الموديل اللي حاجتكم بيه. حاسيلو ملتقانا في فيديو جاية. السلام عليكم، peace and love، ciao.